نديرو فيديو على كيف هي الطبيعة. لذا راني الآن في مكان فيه شجر كثير وهذا بارك، فهمتوا؟ ها هيك بطل. لذا راح نوريكم المكان. كاين صحابي أيضا. أولا نوري لكم هذه الأشجار، أشجار مذهلة. شوفوا الطبيعة كيف هي رائعة ومذهلة. لذا اللي ما يعرفونيش، أنا الشاهين وأنا سأقوم بحماية الطبيعة، وأنتم أيضا احموا الطبيعة من الأوراق هذم وهذم من البابي اللي يطيحوا على الأرض ومش عارف، فهمتوا؟ لذا احموا هذا المكان. اوكي، هنا وصلنا دوكا لنص الباطمة. ها من الأشجار روعة، هذا من الأشجار روعة ومنش عارف، والطبيعة حلوة، وهذا من الباطمات ومنش عارف. هذا المكان اللي نسكن فيه. لذا لا أحد يرمي الأوراق والأشياء والمهملات في الأرض باش ما تنحوش هذه الطبيعة المذهلة. شوفوها شوفوا مبلول لأنه البارح صب المطر، وآسف للسحبة لكن لازمني أفكار وما قدرتش. إذا هذا هو الدرج اللي نروح فيه الباطمة. هذا كان التشويق. ننطلق من هنا. هاهو الجدران، الأشجار الحلوة والأشياء. لذا ولا واحد ينحي هذه الطبيعة الحلوة. شوفوا الأرض فهي تبرق. شوفوا كل الأشياء، شوفوها بارك، أشياء رائعة لازمكم تاخذوهاش. لذا هذا هو اللي هني نقول لكم. لذا سأتوقف هنا في الشجرة وراح نوريكم. امزح إن شاء الله راح نزيد الآن كما تشوفوا الأرض تتحرك بسبب اني نتحرك. تشوفوا هذه الأشجار، هذه من الأشياء ما لازمناش نهدروهم، لازمنا نساعدوهم بأن نسقوهم ومش عارف. سقيتهم أنا أكثر من مرة. إذا هذه هي الطبيعة. شكرا على الفيديو، لا تنسوا لايك سبسكرايب وكومنت، وإلى اللقاء في يوم